سامر، اريد اشوف قائد محنك دا يسوق الخيل. ابشر. يلا. اوه يا ساتر يا ساتر. خيال. يعني ايش قد سعر هذا هسه؟ اسعارها بالعراق هنا موجودة 3 4 ملايين. 3 4 ملايين؟ علموا اولادكم السباحة والرمايه وركوب الخيل. يعني من يعرف شنو اسم صغير الحصان يكتب لي بالتعليقات. هذا الباديكير والمانيكير، القسمة اجمل فرس بالمربط، بس باعوا الجمال مالته. اكتبوا لي بالتعليقات، راكبين خيل قبل لو لا؟ وشنو رايكم بهواية ركوب الخيل؟ اليوم كنا مربط الميالي. شكرا كابتن. يا حبيبي، اهلا وسهلا بكم. والعنوان بالبعيثه وين؟ البعيثه الدوره، قرب مزرعة بغداد العصريه. شكرا كابتن سامر. حبيبي. شكرا كابتن. كابتن ونص. شكراً عيدها. كابتن. والمرة الجاية.